بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. هذه سورة الليل، والصحيح أنها من القرآن المكي. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بمجموعة من الأقسام والأيمان على حقيقة. قال جل وعلا: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى، ثم أتى بالمقسم عليه فقال: إن سعيكم لشتى. سعي العباد مختلف، ثم بين الله تبارك وتعالى السعيين ونهاية سعي المتقين ونهاية سعي المكذبين المعاندين. والليل إذا يغشى، يقسم الله تبارك وتعالى بالليل إذا يغشى، يغشى الأرض، يغشاها، يغطيها، يغطي الأشياء. فإنه إذا جاء الليل فإنه بظلامه وسدوله يغطي ما تحته. والليل إذا يغشى آية من آيات الله تبارك وتعالى. مجيء الليل وستره للأشياء إنما هو آية من آيات الله تبارك وتعالى. حدوثه آية، ثم هو في ذاته رحمة من رحمات الله تبارك وتعالى، فإنه مع النهار يشكلان للأحياء على هذه الأرض، كل الأحياء من إنسان وحيوان ونبات، شكلان الضرورة الحياتية لهما. ليل للراحة والهدوء والسكينة وتجديد النشاط، ويوم ظاهر نهار للعمل والحركة والنشاط. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. قال جل وعلا: ومن آياته أن جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. فالليل ليسكن فيه العباد، والنهار مبصر ليكون فيه معاشهم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى، يقسم الله تبارك وتعالى بالنهار إذا تجلى، ظهر وأظهر الأشياء. وفي إظهار النهار للأشياء آية في ذاتها، ثم رحمة ونعمة من نعم الله تبارك وتعالى على الخلق. وما خلق الذكر والأنثى. والذي ما هنا بمعنى والذي خلق الذكر والأنثى، الله سبحانه وتعالى هو خالق الذكر والأنثى، وكذلك خلقه سبحانه وتعالى للذكر والأنثى في الإنسان وفي الحيوان وفي غيره، وهذا لتستمر الحياة. وفي خلق الذكر والأنثى بالنسبة للإنسان آية عظيمة من آيات الله تبارك وتعالى، ورحمة من رحماته. ومن آياته أن جعل لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أو وخلق الذكر والأنثى، ما ذكرت مصدرية هنا فيكون المعنى وخلق الذكر والأنثى، فيقسم الله تبارك وتعالى بهذا الخلق العظيم، خلق الذكر والأنثى. ثم أتى الله تبارك وتعالى بالمقسم عليه فقال إن سعيكم لشتى. إن بالتأكيد سعيكم أيها العباد لشتى، مختلف. السعي هو يعني المشي السريع، ويطلق على كل عمل يعمله الإنسان في هذه الحياة، فأعمال الناس مختلفة، فعامل يعمل وساع يسعى في نجاة نفسه من النار وفي دخول الجنة، يسعى في رضوان الله تبارك وتعالى، وساع يسعى في هلاك نفسه، في الشر والإثم والفجور والمعاندة، يسير في طريق جهنم. إن سعيكم أيها العباد لشتى، سعيكم مختلف، كما قال صلى الله عليه وسلم كل الناس يغدو ساعيا، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. ثم بين الله تبارك وتعالى يعني أوجه الاختلاف بين السعي، قال فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فأما من أعطى، أي من المخاطبين البشر، من أعطى دون ذكر ما الذي يعطيه. أعطى، ممكن أعطى ماله في سبيل الله، فأنفق ماله الذي آتاه الله تبارك وتعالى في سبيله حيث أمره الله تبارك وتعالى، فكان من أهل الإيمان وبذل المال زكاة يعني في سبيل الله، وأدى يعني فيه حق الله تبارك وتعالى، كما هو يعني حال المؤمن، وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. أو أعطى الحق والعدل، والحق والعدل عطاء، يعني أعطى في كل أعماله وفي كل أقواله الحق، فسار بالحق وسار بالعدل كما أمر الله تبارك وتعالى، وهذا يدخل فيه كل إيمان وعمل صالح. والتقى، التقوى الخوف، جعل وقاية مما يخيف، وهنا التقوى المقصود بها تقوى الله تبارك وتعالى، يعني اتقى ربه بأن جعل بينه وبين عقوبته حماية له، لأن اتقيت الأمر بمعنى احتميت منه، كما يقول الإنسان اتقيت البرد مثلا بمعطفي، أو اتقيت النار بالابتعاد عنها، أو اتقيت المطر بمظلتي. والله تبارك وتعالى هو الذي يؤاخذ بالذنب ويعاقب به، ولا يعاقب أحد كما يعاقب الله تبارك وتعالى، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد، وهو أهل لأن يتقى لأنه يؤاخذ بالذنب ويعاقب به سبحانه وتعالى. فالمتقي هو الذي يجعل بينه وبين عقوبة الله تبارك وتعالى، يجعل له حماية بينه وبين عقوبة الرب جل وعلا، ولا تكون هذه الوقاية والحماية إلا بالإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته. الإسلام الدين الذي لا يرضى الله تبارك وتعالى من العباد غيره هو الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. أسلم بمعنى انقد وأذعن لأمر الله تبارك وتعالى، وهذا معناه إيمان بالله واستقامة. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. هذا هو الدين. قل آمنت بالله ثم استقم. جمع النبي الدين كله في هذا. قال قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك، قال قل آمنت بالله ثم استقم. فالله يريد من العباد سبحانه وتعالى، يطلب من العباد أن يؤمنوا به وأن يستقيموا على أمره سبحانه وتعالى. وبهذا يكون التقوى، وبهذا يكون التقوى أن يجعل الإنسان بهذا له حماية له من عذاب الله تبارك وتعالى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، صدق، علم أن هذا صدق وصدق به، والحسنى الجنة، لأنها أحسن موقع وأحسن حال وأحسن مآل
فهي الحسنى التي لا أحسن منها، كما قال جل وعلا: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. زيادة النظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى. الذين أحسنوا الحسنى الجنة، هذا وعد الله تبارك وتعالى. فالجنة دار عدن ودار السلام، الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، ولا أحسن منها، لا مكان بالنسبة للبشر يعني يسكنونه أفضل وأعلى وأشرف ومن هذا المكان، فهي الحسنى. فمن صدق بالحسنى وهي الجنة والطريق الحسن الموصل إليها، فهذا هو الذي يعني هذا القسم الأول الذي يعني سعى في طريق الخير. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى قال جل وعلا: فسنيسره لليسرى. هذا صنيع الله تبارك وتعالى بهذا القسم من الناس الذي سعى هذا السعي. فسنيسره الله سبحانه وتعالى، ومعنى نيسره يعني نجعل هذا الأمر، هذا السعي، سعيه إلى الحسنى ميسرا عليه، لليسرى، الأمر الميسر ميسر عليه، فييسر الله تبارك وتعالى له طريق الجنة. فمن سلك هذا الطريق، طريق الرب، فأعطى واتقى وصدق بالحسنى، فإن الله ييسر له هذا الطريق ليسير فيه ميسرا آمنا حتى يصل إلى الحسنى التي هي وعد الله تبارك وتعالى لعباده المتقين. وهذا يعني بشرى من الله تبارك وتعالى وإخبار بأن الله ييسر لأهل هذا الطريق طريقهم، كما قال الله تبارك وتعالى لرسوله: ونيسرك لليسرى، لطريق الجنة. فكذلك أهل الإيمان الذين آمنوا بالله تبارك وتعالى وساروا في هذا الطريق ييسرهم الله لهذا الطريق، فيجعل هذا الطريق سهل عليه، كما قال الله تبارك وتعالى في الصلاة: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. تصبح الأعمال، أعمال العبادة التي هي على خلاف هوى النفوس، تصبح تحبها النفوس وتشتاقها وتريدها وهي ميسرة عليها، حتى وإن شقت، كقيام الليل وصيام الهواجر والجهاد في سبيل الله وإنفاق المال. كل هذه أمور على خلاف هوى النفوس. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. المال شقيق الروح، الإنسان ينفق ماله بدون ما يعني يسترد ما هو للمعاوضة، وإنما ينفقه تطوعا وتبرعا دون أن ينتظر أن يعود عليه بنفع ما في هذه الدنيا. وكما يقول المال شقيق الروح، فهذا ينفقه، يصبح هذا الأمر كله إنفاق المال في سبيل الله، القتال في سبيل الله، القيام بين يدي الله تبارك وتعالى بالصلاة، المحافظة على يعني الصلوات مع ما في هذا من يعني الإلزام والمشقة، الصوم، الحج وتكاليفه. خلاص تصبح أعمال، يعني أعمال هذا الطريق ميسرة ييسرها الله تبارك وتعالى على صاحبها، كما قال أيضا صلى الله عليه وسلم في جوابه لمعاذ لما قال له: يا رسول الله دلني على عمل، إذا يعني دلني على عمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. فقال له النبي: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. قال له: لقد سألت عن عظيم، أمر عظيم، ولكنه يسير على من يسره الله عليه. فهذا الأمر هو يسير على من يسره الله عليه. وقد أخبر سبحانه وتعالى أن من سار في هذا الطريق فإن الله تبارك وتعالى ييسر له هذا الطريق، طريق الجنة، كما قال جل وعلا: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. فالله ولي المؤمن، وهو ييسر له هذا الطريق، يخرجه من كل ظلمة إلى النور، ويثبته ويقويه ويؤيده ويرشده، ويجعل يعني طريق هذا الجنة ميسر عليه كل التيسير. فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. هذا القسم الثاني من الساعين من البشر. وأما من بخل ظن بماله عن الإنفاق في سبيل الله،
وبخل كذلك البخل بكل خير، بخل عن كل خير فلم يؤمن بالله تبارك وتعالى، بخل أن يعطي الحق، بخل بهذا، وهذا نوع من الشح والبخل. فإنه يعني المسلم طيبة نفسه بأن يقول كلمة الحق ويشهد شهادة الحق، والكافر بخيل أن يشهد شهادة، يعرف شهادة الحق ولكنه يبخل بها ويمنعه. وأما من بخل بماله أو بخل بسجيته وطبعه أن يسير في الحق وأن يعدل به واستغنى عن الله تبارك وتعالى، واستغنى، رأى أنه غني عن هذا، أنه غني عن هذا الطريق، فاستغنى في ظنه عن ربه. كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى، إذا رأى نفسه أنه استغنى عن الله، وإلا لا أحد يستغني عن ربه سبحانه وتعالى. وذلك أن الإنسان يعني فقير إلى إله ومولاه فقر جبلي، يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. فقر المخلوق إلى الخالق فقر جبلي خلقي، في كل لحظة من لحظات حياته الإنسان فقير إلى ربه، فقير في وجوده وبقائه ورزقه والعناية به، كله إلى الله، لأن هذا كله إلى الله. من خلقك، من ينظم ضربات قلبك، من ييسر لك حياتك، من ينظم لك دورة دمك، من خلق كل ذرة فيك، من يرزقك، من يعافيك، من لولا ما بقيت ولا طرفة عين، ربك سبحانه وتعالى. فالله لا غنى عنه، لا يمكن للمخلوق أن يستغني عن خالقه. لكن هذا ينظر الكافر بعماه أنه مستغن عن إله ومولاه، يرى أنه ما دام أنه موجود وهذا الحياة أمامه على هذا النحو وهو يسلكها ويطلبها وهو يعني مسلط عليها، أنه في غنى عن الرب. لماذا؟ يحتاج إلهه ويحتاج مولاه سبحانه وتعالى. فاستغنى أي عن ربه. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى. كذب، هذا الحسنى صدق، يعني إخبار الله تبارك وتعالى بالجنة أخبار صدق لا شك، هذا خبر صادق، وهذا التكذيب إنما هو رد الصدق واتهامه بأنه كذب. فكذب بالحسنى بالجنة، بموعود الله تبارك وتعالى لأهل الدين وأهل الإحسان والذين يسيرون في طريقه. قال جل وعلا فسنيسره للعسر، نيسره كذلك، ييسره للعسرة. العسرة النار التي لا أعسر منها، وييسر لها بمعنى أنه يسير في طريق النار، وهو طريق العسرة النار، وهو مستأنس. أعني بمستأنس أنه فرحان مسرور، فيسير مسرورا ويلهو ويلعب وكأنه وهو ذاهب إلى النار بقدميه كأنه ذاهب إلى الجنة من غفلته. فالله تبارك وتعالى يطمس بصيرته ويطمس قلبه ويغشي على عينيه ويسير في طريق هلاكه بقدميه، كما قال جل وعلا في الكفار إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فهم في هذه الحال وهم يسيرون إلى عذابه. وقال تبارك وتعالى في الكافر وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا، إنه كان في أهله في الدنيا مسرورا، إنه ظن أن لن يحور، إنه ظن أن لن يرجع إلى الله تبارك وتعالى والحال أنه سائر، كما قال تبارك وتعالى وأما من كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. فالكافر يمتعه الله قليلا اللي هي مدة حياة الدنيا، مدة الحياة الدنيا مدة قليلة، ثم أضطره، ومعنى أضطره يعني أجعله بالاضطرار يسير مضطرا إلى طريق جهنم بقدميه، مضطر يركب حالة بعد حالة حتى يكون. فهذا يصبح طريق النار ميسر عليه، ويصبح يعني يركض ركضا إليها، كما قال الله تبارك وتعالى في الكفار ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. ألم ترى
أن أرسلنا الشياطين من تسليط الله تبارك وتعالى عليهم الشياطين على الكافرين تؤزهم أزة تؤزهم أزة، تحركهم تحريكا إلى المعاصي، إلى أن يعصوا الله تبارك وتعالى. فهذه عقوبة، هذه عقوبة لهؤلاء. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسر، سيكون طريق النار سهل عليه، نعوذ بالله. ثم قال جل وعلا: وما يغني عنه ماله إذا تردى. سؤال يراد به التعجيب. ما يغني عنه ماله إذا تردى، يعني ماذا يفيده ماله ولو كان مال هذا الأرض كلها وما عليها؟ إذا تردى يعني ألقي في النار وهلك فيها عياذا بالله. فماذا يفيده ماله؟ يعني جمع ما جمع في هذه الدنيا، استغنى عن الله تبارك وتعالى وبخل بماله، بخل بأن يقول الحق وأن يقول الصدق، واستغنى عن ربه وعاش في هذه الدنيا يجمع الأموال، ثم في النهاية تمتع فيها المدة التي قدرها الله تبارك وتعالى له، ثم مات، ثم كان مآل التردي في النار. فهذا ماذا يفيده المال؟ ماذا يغني عنه؟ ما يسوي له شيء. أولا لن ستكون هذه خلاص، أصبحت هذه الدنيا كأمس الذاهب، انتهت لذتها وانتهت منفعتها وانتهت آثارتها، ولم يبق إلا الحسرة والندامة في النار عياذا بالله. قال جل وعلا: وما يغني عنه ماله إذا تردى. سؤال لبيان أنه لتقرير أنه ليقول القائل: والله لا يغني شيئا، لا يغني عنه شيئا إذا كان في النار وتردى في النار، ولو كان جمع من المال ما جمع فما يغني عنه شيئا. وما يغني عنه ماله إذا تردى. ثم قال جل وعلا: إن علينا للهدى. يؤكد الله تبارك وتعالى أن عليه سبحانه وتعالى قال للهدى. للهدى قيل البيان والإرشاد، أن الله تبارك وتعالى عليه أن يبين للناس طريقهم سبحانه وتعالى ويرشدهم جل وعلا إلى يعني ما ينفعهم، إلى هذا يضرك وهذا ينفعك، هذا مآله، هذا السعي إلى الجنة وهذا السعي إلى النار. فالهداية هنا بمعنى الإرشاد. أو إن علينا للهدى، قالوا للهدى أن الله تبارك وتعالى يهدي كل يعني إنسان إلى ما توجه إليه، بمعنى أنه يلزمه به ويوجهه إليه سبحانه وتعالى، كما في قول الله تبارك وتعالى: الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يعني هدى كل مخلوق إلى سبيل. وإن لنا للآخرة والأولى، وإن لنا لله سبحانه وتعالى للآخرة والأولى. الآخرة لله والأولى لله، يعني الآخرة وما فيها من الخير العميم من جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه لله، والأولى هذه الدنيا وما فيها من كل هذه الخيرات والأرزاق هي لله. فالله تبارك وتعالى هو مالك الدنيا ومالك الآخرة سبحانه وتعالى. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. فهذه الدنيا ديت من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. فهؤلاء الذين في الدنيا لا يمدون إلا من عطاء الله، هذا كله من رزق الله تبارك وتعالى وعطائه، فالدنيا له والآخرة لله تبارك وتعالى. وكذلك من ينال الآخرة إنما ينالها يعني من الله تبارك وتعالى، فهي دار الله تبارك وتعالى وهي رضوانه وجنته يهبها سبحانه وتعالى ويعطيها ويسكنها لمن يشاء. وإن لنا للآخرة والأولى، توجيه العباد أن ربهم هو مالك الملك سبحانه وتعالى والآخرة له والدنيا له. فإذا لماذا أيها العبد تنصرف يعني بنفسك عن الله تبارك وتعالى وتظن أن الدنيا إنما هي لك بسعيك أنت وتستغني عن ربك؟ لا غنى لك، لا غنى للمخلوق عن خالقه وربه سبحانه وتعالى. فعمى المخلوق، عمى الكافر أنه يعمى عن ربه ويذهب إلى هذه الدنيا، والحال أن الدنيا هي لله كما الآخرة لله تبارك وتعالى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. ثم قال جل وعلا: فأنذرتكم نارا تلظى.
هذا من زواجر القرآن العظيمة. فأنذرتكم أيها المخاطبون أيها الناس نارا تلظى. الله سبحانه وتعالى هو الذي ينذر. أنذرتكم خوفتكم. الإنذار هو الإخبار بما يخيف وأكبر خوف. فالله يقول للعباد فأنذرتكم أيها العباد نارا تلظى. نارا هذه نار الآخرة، تلظى بمعنى أنها تشتعل ويعني تتميز غيظا، كما قال جل وعلا إنها لظى نزاعة للشوى. إنها النار لظى يعني شديدة الحر، والذي تتلمظ من شدة يعني غيظها وحرها. فالله يوعد يعني عباده سبحانه وتعالى بهذه النار، يخوفهم الله تبارك وتعالى منها. قال فأنذرتكم نارا تلظى تشتعل، كل الاشتعال، شديدة الحر، لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. جاء هنا على الحصر، وقيل لا يصلاها أي صليا باقيا خالدا فيها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. فأهل الكذب والتولي، كذب الحق وتولى وأعرض عنه، فهذا يصلى هذه النار صلي خلود دائم لا يخرج منه. وأما يعني أهل المعاصي فإنه قد يصلوا يعني النار، ولكنها ليست هذه النار يعني التي تكون كنار الكفار، فإنها دونها، وفترتهم فيها فترة قليلة، ثم يخرجهم الله تبارك وتعالى بشفاعة الشافعين، كما جاء بهذا يعني الأحاديث الكثيرة. وقول الله تبارك وتعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم في الصراط الذي يضرب على ظهرني جهنم، وهذا الصراط يمر عليه أهل الإيمان فقط ليس أهل الكفران، وأنه على الصراط كلاليب تخطف الناس بأعمالهم. يقول النبي فناج مسلم ومخدوش ناج ومكدوس على رأسه في جهنم. يقول حتى إذا يعني خلص المؤمنون ويعني يقولون يا ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا، أي الذين سقطوا عن الصراط، فيقول لهم الرب تبارك وتعالى ادخلوا فمن وجدتم في قلبه مثقال دينار من إيمان فأخرجوه. فقال الصحابة يا رسول الله كيف يعرفونهم؟ يعني كيف يعرفونهم وقد سقطوا في النار مع الكفار؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله حرم على النار أن تأكل مواضع السجود من المؤمن. فموضع السجود ما تأكله، وهو وجهه ويداه وركبتاه ويعني قدماه، فهذه لا تأكلها يعني النار، فيعرفونهم ويخرجونهم منها. فهنا قول الله لا يصلاها يعني صليا دائما باقيا خالدا إلا الأشقى، يعني الذي بلغ الغاية في الشقاوة عياذا بالله. الشقاوة ضد السعادة. الذي كذب وتولى، كذب يعني الحق وتولى وأعرض عنه. ثم قال جل وعلا وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. ذكر الله هنا سبحانه وتعالى بأن الجنة هذه النار يتجنبها الأتقى التقي الذي بلغ الغاية في التقوى. ذكر الله هنا يعني أعظم مثال في الشقاوة وأعظم الأمثلة في التقوى. الذي يؤتي ماله يتزكى، يؤتي ماله يعني يعطي ماله لله تبارك وتعالى يتزكى، حال كونه يتزكى يريد الزكاة، يريد زكاة نفسه، لا يريد شيئا آخر، وإنما يريد أن يزكي نفسه ويقدم هذا المال زكاة. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، يعني لا يعطي ماله فداء لنعمة ووفاء لنعمة عنده لأحد، وإنما يعطيها لله تبارك وتعالى فقط، لله، ويريد وجه الله إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. يعني لا يفعل بإنفاق ماله هذا إلا أنه يبتغي وجه ربه الأعلى. قال جل وعلا ولسوف يرضى. هذه الآيات نزلت في أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه إجماعا، يعني بإجماع أهل العلم بالتفسير، وذلك أن أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان وهو في مكة يشتري العبيد الذين يذلهم الكفار ويعذبونهم وينفقون، حتى قال له أبوه يا بني
يعني إن كنت فاعلا ولا بد وتشتري الأعبد هذه وتعتقها، يعني فاشتري الأقوياء ليمنعوك. فقال يا أبت إنما أفعل ذلك لله. اشترى أبو بكر 7 يعني من يعني الإماء التي يعذبن، واشترى بلال بن رباح رضي الله تعالى عنه، والذي أصبح سيد من سادة المسلمين، كما قال عمر رضي الله تعالى عنه: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا. أعتق سيدنا أي بلال، فبلال سيد من سادات المسلمين وله ما له من يعني تاريخه. فالشاهد أن أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه في مكة كان هذا دأبه، يؤتي ماله يتزكى، يريد الزكاة ولا يريد بذلك إلا وجه الله تبارك وتعالى، الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. قال جل وعلا: ولسوف يرضى. تأكيد منه سبحانه وتعالى أنه سوف يرضيه الله تبارك وتعالى في الآخرة بما يعطيه. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.